أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دعاء صباح اللهم يا من دلع لسان الصباح بالنطق تبلجه وسرح قطع الليل المظلم بغياهب تلجلجه وأتقن صنع الفلك الدوار في مقادير تبرجه وشعشع ضياء الشمس بنور تعججه يا من دل على ذاته بذاته وتنزه عن مجانسة مخلوقاته وجل عن ملائمة كيفياته يا من قرب من خطرات الذنوب وبعد عن لحظات العيون وعلم بما كان قبل أن يكون يا من أركضني من مهاد أمنه وأمانه وأيقظني إلى ما منحني به من مننه وإحسانه أكف السوء أني بيده وسلطانه صل اللهم على الدليل إليك في الليل الأليل والإمساك من أسبابك بحبل الشرف الأطول والناس الحسب في ذروة الكاهل الأعبل والثابت القدم على زحاليفها في الزمن الأول وعلى آله الأخيار المصطفين الأبرار وافتح اللهم لنا مصاريع الصباح بمفاتيح الرحمة والفلاح وألبسني اللهم من أفضل خلع الهداية والصلاح وأغرس اللهم بعظمتك في شرب جناني ينابيع الخشوع وأجري اللهم لهيبتك من أماك ظفرات الدموع وأدب اللهم نزق الخرق مني بأزمة القنوع إلهي إن لم تبتديني الرحمة منك بحسن التوفيق فمن السالك بي إليك في واضح الطريق وإن أسلمتني أناتك لقاعد العمل والمنى فمن المكيل أثراتي من كبوات الهوى وإن خذلني نصرك عند محاربة النفس والشيطان فقد وكلني خذلانك إلى حيث النسب والحرمان إلهي أتراني ما آتيتك إلا من حيث الأمال أم ألقت بأطراف حبالك إلا حين بعدتني ذنوبي عن دار الوصال فبئس المطية التي امتت نفسي من هواها فواها لها لما سبلت لها ظنونها ومناها وتبا لها لجرآتها على سيدها ومولاها إلهي قرعت باب رحمتك بيد رجائي وهربت إليك لاجئا من فرط أهوائي وألقت بأطراف حبالك أنامل ولائي فافصحي اللهم أما كان أجرمته من زللي وخطائي وأكلني اللهم من صرعة ردائي وأسرة بلائي فإنك سيدي ومولاي معتمدي ورجائي وغاية منايا في منقلبي ومثواي إلهي
كيف تطرد مسكينا التجا إليك من الذنوب هاربا أم كيف تخيب مسترشدا قصد إلى جنابك ساعيا أم كيف ترد زمانا ورد إلى حياتك شاربا كلا وحياتك مترعة في صنعك المحمول وبابك مفتوح للطلب والفضول وأنت غاية المسؤول ونهاية المأمول إلهي هذه أزمة نفسي أكلتها بإكال مشيتك وهذه أعباء ذنوبي درأتها برحمتك وهذه أهوائي مزلة وكلتها إلى جناب لطفك ورافاتك فاجعل اللهم صباحي هذا نازلا علي بزياء الهدى والسلامة في الدين والدنيا ومساء جنة في كيد العيد إذي وكاية من مرضيات الهوى إنك قادر على ما تشاء تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب لا إله إلا أنت سبحانك اللهم وبحمدك من ذا يعلم قدرتك فلا يخافك ومن ذا يعلم ما أنت فلا يهابك ألفت بقدرتك الفرق وفلقت بلطفك الفلق وأنرت بكرمك دياجي الغسق وأنهرت المياه من سم السياخيد عذبا وأجاجا وأنزلت من المعصرات ماء سجاجا وجعلت الشمس والقمر للبرية سراجا وحاجا من غير أن تمارس فيما ابتدأت به لغوبا ولا علاجا فيا من توحد بالعز والبقاء وقهر عباده بالموت والفناء صل على محمد وآله الأتقياء واستمع بندائي واستجب دعائي پروردگارا میری ندا کو سن لے میری دعا قبول فرما وحقق بفضلك عملي ورجائي یا خیر من دعیا لکشف الضر والمعمول لکل عسر یسر ہر مشکل کو آسانی میں بدلنے والے ہر مشکل کو ختم کرنے والے بما انزلت حاجتی فلا تردنی یا سیدی پروردگارہ میں جو حاجت ذہن میں رکھے ہوئے ہوں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں مجھے خالی واپس نہ لوٹانا یا سیدی من سنی مواحبک خائبا یا کریم آمین برحمتک یا ارحم الراحمین صلی اللہ علی سیدنا محمد وآلہ الطاہرین یا کریم ثم تشدد و تقول الہی قلبی محجوب پھر سجدہ میں جائے اور یہ دعا مانگے الہی قلبی محجوب و عقلی مغلوب و نفسی معیوب پروردگار میرا دل پردوں میں ہے حجاب میں ہے وہ عقلی مغلوب اور میرا عقل مطلب میرے عقل پر غلبہ ہے کسی اور کا وہ نفسی معیوب میرے نفس میں عیب ہیں وہ ہوائی غالب میری خواہشات مجھ پر غالب آ گئی ہیں وہ طاعتی قلیلتن اور میں تیری مختصر اطاعت کرتا ہوں وہ معصیتی کثیرتن میرے گناہ بہت زیادہ ہیں ولسانی مقرن میں اپنی زبان سے اقرار کرتا ہوں بالذنوب گناہوں کا ومعترف بالعجوب اور عیبوں کا اعتراف کرتا ہوں فما حیلتی میرا کوئی حیلہ نہیں ہے
या अल्लामल ग़ुयूबी, या अल्लामल ग़ुयूब, ग़ैबों को जानने वाली ज़ात, या सत्तारिल अयूब, ऐबों पर पर्दा डालने वाली ज़ात, व या गफ़्फ़ारिज़ ज़ुनूब, ऐ गुनाहों को माफ़ करने वाली ज़ात, इग़फ़िरली ज़ुनूबी कुल्लहा, मेरे तमाम गुनाह माफ़ कर दे या गफ़्फ़ारो या गफ़्फ़ारो या गफ़्फ़ार, या वस्तुर अलैया या सत्तार बे मुहम्मदिन व आलिल अतार बरहमतिक या अरहमर राहिमीन।